درج وارث يا المعنى الأحلى. انده يا قلبي بحبك لي وافتح لنا كل الأبواب. ماشي انت فاكرني، ماشي يعني فاكرني، ماشي انت فاكرني، لسه فاكرني، ماشي ماشي انت فاكرني، ماشي يعني فاكرني، ماشي. مجال تعليق البنات فخر الصناعة الوطنية وفرت لكم منتجات إيطالية معجون الصناعة بعلامتها الأفضل دائما. بديلة بالمحلول الملحي، عسل التمر، شوربة الرجل، عصير المشمش الطبيعي. والمعجنات كعكة، رجل، عدس، جزر ومشمش. مصانع تعليق البنات الأفضل دائما. معرض أساس حميمي، زيارة واحدة تكفي. معرض أساس حنين يوفر لكم كل ما تحتاجونه من الكهربائية المنزلية المختلفة، سريات بأحجام مختلفة، رصفات متنوعة، غرف استقبال ضخمة، صدف صيني من مختلف الأنواع والأحجام، غازات إيطالية وصينية رائعة، نافورات وتماثيل تناسب مختلف الأذواق، أدوات منزلية متعددة. معرض أثاث حنين، شارع خالد بن الوليد، قرب ساحة التحريات سابقا. هاتف 7181233 7186393. با با واو بابو لخدمات الأعراس يعلن عن تقديم خدماته الخاصة بالأعراس من تزيين السيارات بالزينة الاعتيادية والزينة الإلكترونية، وحجز القاعات للمناسبات، وعمل بوكيهات وكوشات العرسان، وكل المستلزمات الخاصة بالأعراس والمناسبات، وبأحدث الطرق الفنية وبأسعار مناسبة. للحجز والمعلومات بابو المنصور، الشارع الرئيسي مجاور نقابة الفنانين.